هاد الناس ما بقاوش يوقروا حتى الموتى. جبدوا خويا البنية مسكينه عندها 23 ولا مع 22 ولا 24، هي مونغوليانه مسكينه، جبدوها خوتي من القبر وخرجوها وما عرفت شنو داروا بها وخدموا بها اللي خدموا. في الاخر عاد جابوا حطوها. غير الدراري كانوا كيلعبوا كره، طاحت لهم الكره، سبحان الله. باش يقول لك ربي الروح عزيزه عند الله، وحتى اللي دار شي حاجة وكتكون déjà ميته اللي مكتب لها الله، وجبدتيها وعذبتيها وهي ميته، ربي تيكشفك. كانوا الوليدات كيلعبوا الكره، تتلاحت الكره حداها، بقاو تيغوتو مي مي بابا با، جيت تشوف جيت تشوف، حتى لقاوها مسكينه بالثوب خضر معوقه هكا الحيمه مسكينه ومحسنين ليها راسها. اخويا راه ولينا نخافوا، والله ياخذ الحق في اللي كيتعدى على الناس اللي في القبر، واللي كيتعدى حتى على بحال هكاك. اش بغيتو بشي سحر؟ واش بغيتو بشي زمر؟ وخافوا من الله، راه المرض قرب، راه المرض قرب يقتل العالم. تنسمع اخويا وراه حتى الروينه هنايا كتكون تشوف جهة القبور كلش طايح اكثر من نايض. مصيبة، مصيبة كحلة، مصيبة كحلة. عرفتي عباد الله هنا ولات الناس تخاف، دابا ولينا نخافوا. انا براسي وليت اخويا تنخاف نخرج. ايوا شنو دابا هادو الموت اخويا وما حاروش فيهم، عاد يحيروا فينا حنا الحيين. اخويا راه كانت مسكينه ميته مسكينه بشي 4 ايام ولا ما عرفتش، ولا قالك 40 يوم كاع. انا لعتي اللحيمه ديالها قهويه، اللحومه هكا العظم على خوه وبنادم اخويا ما اشنو بغاو بداك الشيء. الله ياخذ الحق اخويا، الله كيدير شي سحر ولا كيدير شي تفريق ولا كيدير شي شعواده، هذاك الشيء باين ديال التشعويد، هذاك الشيء باين ديال التشعويد. حيت الانسان شنو غادي دير لك جثة مدفونة ب4 ايام ولا ب40 يوم، اشنو غادي دير بها؟ باين هذاك الشيء السحر. قال لك ان الله سيبطله. اللي دار شي سحر ولا الخو المسلم ولا الخت المسلمة ولا اللي كيديروا التفريق ولا اللي كيديروا الشعواده، راه ربي راه قال لك الكافر ما تعاشروش، واللي كفر واللي يشرك بالله، قال لك اللي تشرك بالله ما تنكحاش. هذا راه في القران، اللي تشرك بالله الشركة بالله، يعني بحال كان شي وحده تتشرك بالله هذيك ما تقربهاش ما تعاشرهاش. ما حالك اخويا اللي كيديروا لنا هكا. دابا خويا انا اش غنقول لك، انا اول مرة غنشوف بحال هاد الفاجعة هكا، حيت دابا راه غيمشي فيها حفار القبور. هي باش تعرف، حيت الا كانت التربية مازال صغيرة، الصغير راه كيتدفن واقيلا غارق، ولا الكبير اللي كيتدفن غارق، شكون اللي كيدفنوه غارق في الموت؟ السحر كلشي عارفه، كلشي يقول لك هذا سحر. واش غدير انت بجثة؟ واش دابا نتايا شنو غدير بجثة في القبر؟ ما عندك ما دير بها، والا انت ما غتعرف لهذا الشيء. ولكن هذوك الدجالين اللي غاضب عليهم الله، هذوك تيعرفوا لداك الشيء، راه تيمشيو للعالم الشيطان، تيقول لهم الشيطان ها شنو ها شنو ها شنو، تيبقاو يطيحوا لهم داك الشيء، ما عرفت شنو تيديروا، تيبقاو اخويا راه ولينا نخافوا. ديك الخطرة عاوتاني رجل محنيه، رجل محنيه تا الدراري عقلتي على فاتحة، رجل محنيه اخويا تجبدوها الدراري كيلعبوا هكا، كيلعبوا بالرجل. زاد واحد قال لهم اويلي الرجل محنيه بالزواق، هادي شي وحده وقيلا حيد لا راجلها يد رجليها ولا صاحبها ولا الله اعلم، تا مشات هكاك في الخفاء بحال هاد مسكينه هاد البنية، تا هي مشات في الخفاء. تنقول لك اللحم ولا قهوي بحال الكراميل، اللحم على الجلدة قهويه، وهاكا البنت مسكينه يبست وهكا عوجه. دابا نحط لك التصويره تصورها، راه عندي التصويره. حيدوا ليها خويا داك كما تنقولوا داكشي الشعر ديالها، حسنوه ليها في مرة. وعباد الله تيقول لك اخويا حيدوا ليها الطريف ديال من الفرج ديالها، هادشي اللي تيقولوا. البنية مسكينه لقاو الطريف ديال الفرج ديالها محيد وشعرها محسن في مرة. ايوا خويا حنا خلاونا نشوفوا، خلاوناش نشوفوا حنا خويا راه غير من البعد. ويلي خويا ولينا نخافوا. واش نقول لك اخويا، راه البيبان راه بدنا تيسد دابا مع 8، surtout هذا البرد هذا. هادشي دابا حنا الساكنات اللي حدا سيدي مسعود، راه الانسان تيخاف بالليل الا ما عندكش الرجال في الدار ولا ما عندكش خوتك ولا عمامك ولا كذا، دخل تكون مع راساتك. انا خويا بعيدة خويا، لا خويا ما تنشوفش فيهم انا كاع في الليل. تنصبح في الصباح تنقول السلام عليكم اصحاب القبور، انتم السابقون ونحن اللاحقون. احترام لدوك الناس اللي ناعسين، باش انا نبقى نبقاش ولا ندير الزوم ولا نشد كاميرا، لا خويا نحترم اخويا دوك الناس اللي راقدين. انا واحد النهار بلاصتي تما. راه هادشي اللي قلت لك اخويا، راه تنقول لك راه 2022 راه غير بنادم، غير شوف راه غير نوض اخوتي تصليو ونوضوا تشوفوا للقبر، ما يهمكم داك التيك توك وداك الشيء. راه علامة الساعة هادي راه بالبيان، راه يكونوا راه علامة الساعة هادي، راه واحد النهار غتنعس غتفيق غتلقى الدنيا فنات. سعداتك فعل الخير، وشوفوا قراو القران وصليو. شحال من واحد دابا تيشوف فيا والله العظيم، ولا شحال من وحده مقابله غير التيك توك، مقابله غير الضفار، مقابله غير الشفار، مقابله. مقابله غير الزنقة، ورا بنتي وولدي واخويا واختي، راه واحد النهار راه غادي تمشي غير في كتانه بيضاء، ودير لاعمالك ودير لقبرك، ما يهمكش هذا لابس، ما تهمكش هذيك لابسه، ما يهمك الله سبحانه وتعالى، راه تيهم الله. راه هذا الشيء هذا راه شنا العلامات الصغرى شناهم وشنا العلامات الكبرى، ها هما اخويا. راه قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم غيجي واحد العهد اذا شفتوا الرجل كمثل الانثى، الذكر كمثل الانثى والانثى كمثل الذكر، عرفوا بان الساعة راه انها قريبه، انها قريبه، وحنا وصلنا ليها اخويا. ما بقاو كيحترموا الناس القبور، بنادم ميت ما بقى تيحترم هاد الناس، ولا واحد تيطيح مع امو، ولا واحد تيقتل امو، ولا واحد تيقتل اختو. اش هاد الشيء اخويا؟ كثرت الفتنة، الفتنة كثرت. هذا هو اللي تيقول لك الزمان اللي غيخرج المسيح الدجال، غيخرج الفتنة الفتنة الفتنة. انا خويا انا هادشي اللي تنحاول نبلغ به خوتي المغاربة والمسلمين والبنات، حتى نتوما ما تغركمش الوقت، وحضيو راسكم، حضيو هاد الدراري، حضيو تصاوركم، حضيو راسكم البنات. راه حتى الدراري ولاو سحارات، باش نقول لك راه ماشي غير حنا البنات اللي تيقول لك سحاره، attention راه تسحور الدراري راه صعيب من البنات. انا خوتي تنخاف، انا تنخاف. اولا فاتحة، ايوا خويا راه ركلوني التوكال، انا ما عرفتش شكون انا التوكال، انا لقيت كنت كنلقى فيا طبايع قهويين. علاش نقول لك دابا هادشي؟ هاد المسكينة هاد البنت ضرتني في خاطري، حيت انا عارفه، حيت هذا سحر، فهمت؟ الانسان هذاك راه سحر، راه ماشي شي حاجة. شنو غادي نجبد ندير لها تشريح؟ التشريح اخويا راه خصو تكون اللحم خضر باش كيتحل بال rasoir، وباش هذيك يابسة راه شوف الله اعلم شنو كسكسو بها، ولا الله اعلم اش داروا بها اخويا، وانا عرفت. لا لا خويا تنثق غير في رجيلاتي وفي صحيحتي صافي وفي الله سبحانه وتعالى. اما البشر اليوم يعطيك وجه غدا يحيدوا لك، فهمتي اخويا؟ راه بنادم خصو يعرف في من يثيق، راه ماشي غير اجي وثيق. انا خويا كنثق في الله وصاحبتي فاتحة، انا صاحبتي فاتحة عزيزه عليا ناكل معاها في الظلام، انا وياها عارفه ما فيهاش الغدر. فاتحة عزيزه عليا، هي اللي كنثق فيها. فاتحة عزيزه عليا، فاتحة كنخرجوا بجوج، نمشيو للحمام بجوج. اجي حدايا فاتحة، اجي تصوري حدايا، اجي فاتحة، ماشي مشكل ما تخافي. هادو خوتنا المغاربة راه خصنا نخويو قلبنا، راه خوتنا المغاربة تا الناس اللي في اوروبا اللي ما دخلش هادي 4 سنين ولا 5 سنين، راه دابا مع هاد كورونا وهاد اوميكرون وهاد الشيء هذا، واو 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 واو. انا تنوصل لهم هادوك اخويا. شوف انا بلا ما نوصل لهم راه عارفين، راه في القران سبحان الله سبحانه وتعالى راه قايل داك الشيء، قايل لك بان المشركون انهم خالدون في جهنم.